السلام عليكم يا بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال اللفت، وهذا اللفت الابيض اللي فيه واحد الماده ديال الكالسيوم وماده ديال الحديد. كنحكوه، كنستعملوا عليه السنيده، كيليق للوليدات الكبار والصغار، النساء الرجال، الكحه. وغتبقاو معايا وغتتابعوا معايا الطريقه. عندنا هنا 4 اللفتات و4 معالق من حبيبات السنيده. بقاو معايا. بسم الله على بركه الله. كنقوموا بالتقشير. كنقشرو مزيان باش فيه في شي حاجه كحله ولا شي نباته ولا شي حاجه نزولوها، ما نخليوهاش. هاد الوصفه راه زوينه البنات ومهمه وصحيه، كتحيد الحساسيه وضيق التنفس. كنتمنى ان شاء الله صديقاتي تستافدوا من هاد الوصفه ان شاء الله. كيف كتشوفوا معايا انا مازال كنقي. تبقوا معايا بسم الله. كيف نقيتو راه غسلتو، دابا كنحك فيه بالحكاكه. كنمشيو بهاد الطريقه ان شاء الله. مهم هذا كيتسمى السيرو، كيتكون من اللفت والسنيده حبيبات. بعد ما كملنا العمليه ديال لفت الحكاكه نضيفوا السنيده ونقوموا بالدلك باش يعطينا واحد السيرو اللي غادي يخدم لينا الكحه والربو والحساسيه. وهاد اللفت راه مهم، راه فيه ماده من الحديد، بالاخص ملي كيطيب راه ما كيتشربش من موراه اتاي على ساعتين. هكذا نحصلو على واحد المقدار ديال السيرو ان شاء الله.
كنا ندروكن بيه كنصوبو في البلاصه، كنا رخاوة كيبات في السنيده كيطلق ديك الماده. الماده مع السكر حبيبات كتعطينا السيرو. او تبارك الله هو بدا كيطلق يطلق ديك الحرورة، واخا ماشي شي حرورة، عنده واحد الطعم لذيذ. كنتمنى اللي شاف هاد الوصفة تعجبو ويكون شفاء دائم ان شاء الله. ما تنسونيش من اللايك والسبسكرايب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. بقاو معايا. الناس اللي دخلوا عندي جداد مرحبا بهم. يزيدوا يشجعوني بالتعاليق الزوينين، لان بيكم نتوما باش باقا القناه. لو ما كنتوش نتوما ما نكونش انا. شفتوا تبارك الله بدا كيتماشيرا كيطلق واحد الماء. ما غنحلفش ليكم، الناس جربوه واستافدوا منه. ان شاء الله تشوفوا الفائدة كيفاش غتستخرج. شفتوا معايا هو السيروب دا كينزل. راه تجربة البنات، صديقاتي عزيزاتي كلكم ان شاء الله غتجربوا هاد الوصفة وقولوا لي غير الله يرحم والدي. في التعاليق قولوا لي الله يرحم والدي. وشكرا لكم على التتبعات معايا والتعاليق الزوينين. كنشكركم بزاف من المغرب، من الجزائر، من تركيا، من كندا، فرنسا، بلجيكا، مصر، العالم بأسره، من الصحراء. شكرا لكم وشكرا على الدعم ديالكم. ناخذ واحد المعلقه تبارك الله. هاو السيرو استخرج. شفتوا هذا يتشرب في الليل وفي الصباح.
ما يمشي ما يجي مع الكحة، لا الكبار ولا الصغار. شفتو؟ سيرو خاطر واخا في الطبسيل بيض، ولكن ها هو في المعلقة كيبان. خوتي خواتاتي كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذه الوصفه ان شاء الله. ما تنساوش ليا اللايك والسبسكرايب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا لكم وشكرا على التتبعات، وتبارك الله عليكم والله يسهل عليكم. بسم الله، الحمد لله بالشفاء ان شاء الله لينا وليكم ولجميع المسلمين يا رب. شكرا، إلى الفيديو القادم إن شاء الله.